معلش يا حبايبي انا رجعت لكم تاني اهو. بحط معاكم ذره الملح اهي اهي، ونفضي مع بعض برضو بيكنج باودر اهو. هحط دي معلقه دي كبيره اهي. انا برضو زي ما قلت لكم انا بحب احط الكيس كله، هو يعتبر معلقه. وكيس فانيليا اهو. نقلبه مع بعض كويس اهو. طبعا ده 4 كوبايات دقيق، وهنا خلاط 3 بيضات، وكوبايه الا ربع زيت، وكوبايتين سكر، وكوبايه لبن او كوبايه زبادي حسب ما انت عايزه، وكيس فروتي على نص كوبايه ميه مع 3 بيضات. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. اخلصه وارجع لكم تاني. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. متفضيه معاكم. انا بحب اعمل دي في دي عشان الكيكه بتطلع فيها عاليه اهي يا حبايبي اهي اهي. انا عملتها كده عشان لو فيها فراغ ولا فيها حاجه اهي. بعد كده احطها في الفرن وهنبتدي الاكل مع بعض. دلوقتي هنعمل مع بعض ان شاء الله شويه كشري كده عشان الاولاد، فدي هنحطها في الفرن ومش هوريها لكم بقى لما تطلع ان شاء الله باذن الله ونزوقها مع بعض. بصوا يا حبايبي ادي بقى الميه دي هنسلق فيها المكرونه. حطيتها على البوتاجاز على ما اغسل شويه مواعين. في نفس الوقت هنشغل مع بعض ايه اهو. هنحط الحمص ده يغلي، بس انا هحطه في حاجه اوسع يعني. انا نقلته في حاجه اوسع اهو عشان يغلي وياخد راحته. انا بلاه بقاله حوالي ربع ساعه، هو المفروض تبليه اكتر من كده حسب ما انت عايزه يعني. منه هحط منه على الكشري، ومنه الاولاد عايزين حمص شامي بقى والشتا وكده. نحط شويه زيت اهو. في عندك سمنه حطي. هنعمل مع بعض شويه رز كده الكشري بالطريقه دي. انا بعمله بالطريقه دي بصراحه. ادي المكرونه بتاعتنا اهي اهي، سايبينها بتتسلق على البوتاجاز اهي. مكرونه صغيره على مكرونه ايه سباكيتي، حسب ما انت بتحبي تعملي من المكرونه الكشري بايه. شويه كشري كده للاولاد صغيرين. طبعا انت بميه السليق كده خايفه المكرونه تتعجن منك، حط حوالي نص معلقه زيت في الميه اللي بتغلي في المكرونه دي، فهتخلي المكرونه مش هتلزق في بعضها. برضو دي اهي. هنعمل الشعريه مع بعض اهي. انا بجيب ساعات مكرونه سايبه، شعريه سايبه. انا كنت جايبه والمكرونه دي اكياس، اما دي سايبه، شعريه سايبه، وساعات بجيبها اكياس حسب مصروف البيت بقى معاكي بتجيب ازاي. عايزه اكون مثلا نازله اجيب شويه حاجات بجيب معايا كيس شعريه، كيسين مكرونه، حاجات من دي اخليها في البيت. اما بقى مثلا مش متاح عندي ابعت بنتي ايه تجيب لي ايه ب5 جنيه شعريه كده ونحمرها. طبعا انا هنا بعمل ايه، بحط العدس بجبه اهو. العدس بجبه اهو على الرز واغسلهم مع بعض. بحط العدس بجبه على الرز واغسلهم مع بعض، وبعد كده احمر الشعريه واحطها برضو ايه اهو. هتشوفوني وانا بحطها دلوقتي. وبحط برضو حاجه كده في الرز بتخلي الرز طعمه جميل قوي وحلو. طبعا انا نزلت الكشري المره اللي فاتت بس ما نزلتش عمايل. والله بعمله بيبقى جميل قوي، وما بشتريش انا الكشري من بره خالص بصراحه. انا على طول بجيبه في البيت. المكرونه بتاعتنا ابتدت تتسلق اهي.
هي طلعت جميله، انا كنت خايفه منها. مكرونه اكياس اول مره اجيبها كده، فايه طلعت حلوه بصراحه. مع معلقه الزيت اللي انت بتحطها في الميه، فالمكرونه بتاعتك ايه ما بتلزقش في بعضها، وهي حلوه اهي. هنسيبها برضو مع نفسها كده لما نشوف السلق بتاعها هيوصل لغايه فين. طبعا اهم حاجه ان انت ما تسيبيش الشعريه على البوتاجاز وايه وتقعدي، لا ده انت تتابعي لغايه ما تحطي الرز اهو. تحمر اهي، خليها دهبي، لونها دهبي كده اهي. طبعا الحمص بتاعنا سايبينه اهو على نار ايه، حاولي تسيبيه على نار هاديه لغايه ما تخلصي الاكل بتاعنا. حطيه اول حاجه في الاكل، واحده واحده. تحطي مثلا الميه تغسلي، وبعد كده تحطي المكرونه بعد ما الميه تغلي، تحطي معلقه ملح وتحطي مكرونتك، وبعدين بعد ما تحطي المكرونه تحطي معلقه زيت عشان ما تلزقش المكرونه في بعضها. طبعا ده الرز اهو شعريه اهي، بصوا اهي، شايفين اللون بتاعها عامل ازاي اهي. انا بحمرها سنه صغيره بس ما تتحرقش، سنه صغيره ما تتحرقش عشان تبقى ايه مع الرز كده ومع اهو. بسم الله الرحمن الرحيم، سمي الله كده في كل اكلك، اكلك هيطلع حلو ببركه ربنا، ويطلع زي العسل. ربنا يخلي الحاجه طعمها حلو كده وجميله اهو. طبعا انا بعت لكم اقلب مع بعض ايه، تسيب بصوا استنوا بس الاول كده ادفع المكرونه اهي، سيبها على جنب كده عشان ايه بتاعتها طالعه على ايديا بصراحه. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. تشوحي الرز بتاعك الشعريه كويس وتسيبيه ياخد تحميصه كده، يطلع جميل قوي ومفلفل معاكي اهو. تسيبيه ياخد تحميصته، وانت طبعا بتقلبي كده تحط حاجه جميله قوي هتخليلك طعم الرز حلو. مكعب ماجي اهو، طبعا في مكعب ماجي للرز والكلام ده، انا بحط ده ما بحطش بتاع الرز، انا بحط اللي بحطه في اي اكل، بيدوله طعم حلو قوي بطعمه ويخلي طعمه حلو. مع ايه، مع نص معلقه ملح اهو اهو. نقلبه مع بعض، وبعد كده لو عايز ملح ولا عايز حاجه ايه بعد ما نحط ميتنا نقلبه في بعض كده. بصي ابتدى يلزق اهو، بس انتوا ما تسيبوش يلزق يعني يتحرق منك اهو. بصي القعر بتاعه بس عامل ازاي بيلمع وانت بتقلبيه بيبقى حلو ازاي. طبعا عايزه تحط ميه دافيه، انا هحط ميه دافيه كده مش ميه تغلي قوي يعني اهو. هنمصه في بعض اهو. الرزايه وانت مثلا بتقلبيها تقلت معاكي كده وانت بتقلبي يبقى كده هو اتحمر اهو. سخنه قوي. بسم الله الرحمن الرحيم اهي اهو. متحطش ميه قوي عشان الرز الايه الكشري بيبقى ايه بيبقى مش طري قوي، بيبقى لازم يبقى مفلفل اهو. وساعة ما تيجي ان شاء الله يغلي منك كده كله تقومي جايه ايه تقومي جايه موطيه عليه عشان يبقى مفلفل معاكي كده وحلو. خايفه من الرز يطلع ني ولا حاجه، شنطه نظيفه كده كويسه من بتاعه الحفظ الطعام اللي احنا بنحفظه فيها في التلاجة، تقومي جايه فاتحاها وحطاها على وشه من فوق بعد ما يشرب ميته لو انت خايفه اهو. هو بقى كويس اهو، هندوقه مع بعض ونشوف الملح بتاعه. رجعت لكم تاني اهو. انا غسلت دقت الشوربه بالميه بتاعته بالمعلقه وغسلتها تاني. مينفعش تحط المعلقه في بوق بعدين تحطوها في الاكل اهو اهو. وهنسيبه بقى ونغطيه، ولما ينشف هرجع لكم تاني واوريه لكم. بصوا حبايبي رجعت لكم اهو، والرز ايه شرب. نعمل ايه، ناكل النار من تحت كده نوطي النار خالص. بصوا النار نوطي النار عليه ونسيبه بقى مع نفسه كده يستوي.
اهو. وغطي على الغطا الحله كويس عشان البخار بتاعه يستوي. وادي المكرونه اهي. طبعا بعد ما تعمليها من ميتها اهي، وحط عليها برضو ايه، برضو تاني حط عليها ايه شويه زيت صغيرين كده اهو، عشان ما تتعجنش في بعضها اهي.